عمر العسري اونتربرونور في الدومين ديال الكافي. ما كرهناش عمر تعطينا ثلاثه ديال الحوايج سلبيين في هذا لو سيكتور باش شي شخص يتلونسا في الكافي. واش خاصو شي ديبلوم ولا شي سيرتيفيكاسيون؟ نهضروا على ان كابيتال دو شحال باش الواحد يقدر يتلونسا في هادشي اللي كتهضر عليه. سا سباس القهوه منين كتجي حتى كتوصلنا لاطاس ديالنا كيفاش كدور. الكافي فير كيطلع هنايا في ستوكا ابخي كيهبط في لو طومبور، سا طومبور روتاتي. حبس قبل ما نبداو هاد لا فيديو بغيت نشرح لكم الكونسيبت. غادي نتلاقاو بمقاولين في المغرب، الدراري اللي كنعرفوا واللي ما كنعرفوش، باش نبريزونطيو لكم لي بروجي ونقربوكم من المقاوله، كيفاش بنادم كيتحارب، كيفاش بنادم كيجيب فلوس، كيفاش بنادم كيخدم. ان شاء الله هاد لا سيري غادي نحاولوا نلوحوا خطره خطره دي زيبيزود باش كلشي يستافد. اليوم ان شاء الله اول فلوغ غادي نقدموا لكم واحد البيزنس ديال واحد الصديق ديالي 5 سنين هو كيخدم فيه، هو القهوه. كيستورد القهوه، غنشوفوا القهوه منين كتجي، كيفاش كتوصل لينا للطاسه ديالنا باش نشربوها. هاد الدري كيبيع ويشري فيها مده معينه، وصديق ديالي كما قلت لكم غنمشيو وغنحاولوا نقربوكم من هاد البيزنس. الناس اللي انتريسي بالبيع والشراء ديال القهوه اليوم غادي توضح لكم الصوره ان شاء الله. تشيك نتلاقاو مع مقاول كل نهار ستوري، كل نهار نعيشو دراما بلا ما نحسو بموري. كاع اللي باغي النولج ماني كاش وغلوري، هي العبره هنايا الفاكس اللي كتفي ستوري. اوكي باغي انا نعيش لافي، باغي كونت مقوفل في التقيه وشد الفايب ويدعزيز نوفل، حيت من طراسه الحياه كل نهار تجربه، كل نهار تعمل فايده على اللي باغي الهيبه. حنا قدام المقر ديالو، ندخلوا نشوفوا شنو طاري ان شاء الله. السلام عليكم، اش كيداير؟ انا وفاء صباح بخير. بريزونطي لينا البيزنس. سي عمر العسري اونتربرونور في الدومين ديال الكافي، غيبريزونطي لينا ان شاء الله البيزنس ديالو ونشوفوا كومون سا سباس والناس كاملين غيستافدوا معاه. معكم عمر العسري entrepreneur. Je suis dans le business du café منذ دابا شي 5 سنين. L'activité ديالنا elle consiste à importer et acheter localement du café vert. هاد لو كافي اللي اون لو طوريفي وكنبيعوه اون فراك. اجو معايا نوريك. بغينا نعرفوا القهوه كيفاش كتوصل للطاسه ديالنا. دابا شرح لينا الخيش وهادشي شنو هو. دونك اول حاجه خصك تعرف على القهوه انها كتجي سور بليزيور اوريجين. Il y a deux grandes familles de القهوه كاين les arabicas et les robusta. حنا les marocains on a une autre préférence pour les robusta. قهوه قاصحه qui a beaucoup de caféine, pas très aromée mais اللي كنبيعو. هادشي اللي كتشوف هنا سي plusieurs origines. جينيرال شنو كاين؟ كاين مثلا دي زوريجين ازياتيك بحال الاندونيزي، بحال فيتنام، بحال الهند. دي زوريجين افريكان بحال لوغندا، بحال لا غيني، بحال الطوغو. وكاين بزاف. كاين دي زوريجين اوسي اكزاتيك مي سي دي زارابيكا. داكور. دابا الثمن ديال القهوه كيتبدل سيلون منين جاي. سيلون لو فامي. جينيرالمون لي زارابيكا كيكونوا اغلى من لي روبوستا، ولكن عاوتاني سيلون لي زوريجين كما قلنا. داكور. القهوه ملي كتجي من برا كتجي سو فورم دو كافي فير. كافي فير هو هذا. دونك هذا سي ا كوا ريسومبل ا كافي فير، سي ان كافي اللي مازال ما طايبش، كي ني با طوريفي، ما محمش. دونك هاد لا ماشين جوستومون لو بوت ديالها انها الغوتي هاد لو كافي هذا كترجعو ان كافي كي طوريفي. هادي كلها هاد لا ماشين كامله هذا سي ان كومباير دو الله واجو معايا نشرح لكم. الكافي فير كيطلع هنايا ستوكا ابخي كيهبط في لو طومبور، سي ان طومبور روتاتي. هاد لو طومبور كيطيب القهوه. هاد لا ماشين elle est dite par induction يعني كطيب غير باغ لير شو. كاين ان بولور غاز كطيب من بعد سيغون واحد لاكور ديال لا طوريفاكسيون كطيح القهوه هنا كتبرد. يا دي مونتور اللي كيبردو او ميم طون كتقابلو من لو كافي فير كندوزو ان كافي كي طوريفي. بريزونت نو غلوبالمون. دابا الناس اللي كيتفرجوا كاينين شي دراري يقدروا يكونوا انتريس، كيشوفوا القهوه كتستهلك،
كيشوفوا القهاوي خدامين بغاو يعرفوا هاد ليكو سيستيم كيفاش داير. انت بريزونتي لينا كومون سا سباس القهوه منين كتجي حتى كتوصلنا لاطاس ديالنا كيفاش كدور. Pour résumer شويه دو بروسيس القهوه جينيرالمون كتربى ب سكون ابل دي بي اللي عندهم ان كليما تروبيكال يعني بحال قلتي الوسط ديال العالم دونك بارطون من لامريك الكونتينون دامريك عندك لو بريزيل لو نيكاراغوا لو بي اللي كاين تما هوندوراس في لافريك عندك تو لاكس ديال لو سكوربيون اونتر مثلا لا غيني توغو لوغندا لا تنزاني وفي لازي الاندونيزي فيتنام لاند شويه لا شين يكونسوم او ميم لور كافي. هاد القهوه هادي كتجي اون طونك كافي فير. كاين ان اوت كافي اللي كيكون داخل طوريفي كيكون اونبالي هما لي مارك لا فورم اللي كتدخل بها سي عمر شنو دونك كاينين دو فورم سوا كيكون ان ميلون ديجا براندي كيدخل ديجا مقاد في لومبالاج ديال بحال الشكل ديال لافازا سون سيتي لي مارك بحال الشكل ديال لي مارك اللي كيدخلوا من برا اولا كيدخل اون طونك ماتيير بروت. لا ماتيير بروت هو لو كافي فير اللي وريتكم توطالور. هذاك لو كافي كيجي دي ساك دو جو جينيرالمون دو 60 كيلو. هذاك لو كافي اون فوا كيجي il est torréfié puis كنديرو بنو دي ميلونج puis il est conditionné sous forme de kilos ou de 5 kilos, ça dépend de l'utilisation ديالو. دونك كيجي كافي فير سوا جو سوا كيجي ديجا واجد كافي طوريفي واجد. Exactement. دابا انت عمر في لاشين ديال القهوه فين كتسيتوي؟ واش انت كروسيس واش خدام في البي تو بي كتخدم مع شركات شركه لشركه واش كتبيع ديريكتومون للزبناء الاخرين؟ دونك كنجيبو قهوه خضراء من برا. هاد القهوه سوا اون لا ريفون اون ليطا يعني كنعاودو نبيعوها كوم كافي فير خضراء بالنسبه لي كليون اللي عندهم لي تيروفاكتور ديالهم اولا كنطوريفيوه حنايا بلا ماشين ديالنا. Après, une fois que le café il est torréfié, soit il est revendu en vrac, les mêmes sacs de jus de 50 kg à des clients, les moments qui leur mélange, soit on fait nos mélanges pour nos clients et on conditionne. سي كلير سي تو افي كلير. باش تبدا تجيب مثلا اون ماشين امبورتي كنهضروا على ان كابيتال دو شحال باش الواحد يقدر يتلونسا في هادشي اللي كتهضر عليه؟ Je pense sincèrement qu'avant de tirer une machine importée, il faut déjà avoir une petite part de marché. بزاف ديال الناس اللي كيبداو كاع ما كيبداو بالماشين وكاع ما كيبداو بالامبورطاسيون. انا بيرسونيلمون ملي بديت كندير دو بي تو enfin on va dire بي تو بي ملي كنت كنبيع لي سي اش ار كافي اوتيل ريستورون. دونك انا جاشتي دو كافي لوكالمون جو لو طوريفي لوكالمون باش كنقاد لومبالاج ديالي وكنبيع للقهاوي. دونك سي ما بروميير اكسبيريونس في لو كافي اي سيتي اون اكسبيريونس تري انتريسون. بشحال بديتي ديال الفلوس؟ شحال كان عندك؟ اللي غيخص فريمون باش تبدا سي لو بروميير اوبستاك كيكون لومبالاج حيت كيكونوا في دي كونتيتي مينيموم كيكونوا خاصك هادشي في البي تو سي. هادشي في البيت اوسي باش تكون عندك المارك ديالك اولا غتبدا الماركه لا مارك ديال شي واحد دونك اون اوتر مارك تختار اون اوتر مارك اللي كتكون ديجا براندي وانت غتبيعها. الا بغيتي اون مارك ديالك على حسب لو فورنيسور اللي غتعامل معاه في لومبالاج ولكن جينيرالمون لومبالاج كيتقام اونتر 20000 و 30000 درهم تقدر تبدا القهوه اللي غتعمر وسطك لومبالاج شحال دير لك الفلوس. الا بغيت دابا حنا كنهضروا على بيزنس باش تبيع القهاوي سي بيان اكزاكتومون باش تدور القهوه ديالك تلقاها في القهاوي تفرق ليهم وتخلص. اكزاكتومون دونك هذيك الساعه اش كيبقى ان فون دو رولمون يعني انت على حسب لي كليون حيت بلو تا دو كليون بلو تو ا بوزوان دو كافي اي بلو طون لونكور كيكبر معاهم سكي نورمال. دابا هو البيزنس داير على الكريدي يا عمر. دابا قهوه فاش كتعطيه القهوه ما كيخلصكش كاش. سا ديبون كاين الكليون اللي كيخلصوا كاين لي كليون اللي كيقولوا في السوق حنا حطه بحطه يعني كتحط لي بازومب 6 كيلو وما كتخلص فيها حتى كتحط لي لا دوزيام. دونك مي اون ميم طون الا كان هذا الشاب اللي باغي يبدا الى سيريو حتى لي فورنيسور ديالو يقدروا يتشوفوا فيه الا بدا خدام مزيان حتى هو يبو زعما افوار دي زونكور كليون و دي زونكور فورنيسور. دونك حنا كنهضروا على واحد 40000 درهم 50000 درهم يقدر يبدا مارك ديالو بالقهوه ويفرقها على القهاوي بلومبالاج ديالو ويتوكل على الله. سي بيان صا. دابا باش شي شخص يتلونسا في الكافي واش خاصو شي ديبلوم ولا شي سيرتيفيكاسيون ولا شي فورماسيون يديرها قبل باش يدخل للدومين ولا اي واحد يقدر يدير؟ بالنسبه للكافي ديجا فيو كو سي اون ماتيير اليمونتير اللي غيخص ضروري هو لونسون. C'est un produit alimentaire donc il faut une autorisation en ça pour pouvoir vendre avec le produit liquide. À dit de 1. D'autre part, pour la formation, personnellement, je formais sur internet, j'ai appris la torréfaction en ligne. Et aussi, j'ai appris de pas mal de maîtres torréfacteurs qui sont au Maghreb, et alhamdoulilah, avec qui on se partage pas mal d'informations, mais donc pas forcément une formation, mais ça serait bien. Il a de formation, c'est toujours bien d'apprendre. Par la suite, effectivement, j'ai suivi des formations dans le côté barista.
certes, il y a une formation, c'est toujours avantageux. Mais c'est pas primordial pour commencer le business. ما كرهناش عمر تعطينا ثلاثه ديال الحوايج سلبيين في هذا لو سيكتور و 3 شوز لي بوزيتيف في هذا لو سيكتور كيبانوا لك انت اون طون كونتربرونور في القهوه في المغرب. نبداو بالايجابي. دونك اول حاجه ايجابيه كتجينا بالنسبه للكافي سي باسيونون. لو كافي سي on va dire addictif, c'est pas le chocolat, c'est un truc qui est passionnant. Exactement. Donc elle dit travailler dans un truc qui est passionnant, zouena. Tani haja c'est du mass market, c'est un truc lié par exemple quand tu as une clientèle, il a client عيط لك مرة, c'est un produit qui se consomme Exactement. douane, exactement. ماشي بحال par exemple je sais pas une voiture غتبيعها ل1 كيلو مرة واحدة ولا l'immobilier. ولا l'immobilier par exemple. ثالث حاجة c'est que باقي فيه ما يدار في المغرب. On est Je dis pas ça, c'est pas péjoratif, mais nous en tant que Marocains, on a une nette préférence pour le thé. Pour le café, donc le café, on est, on consomme 0,9 kg par tête par habitant par an. C'est un terrain fertile. Inch'Allah, il y a les jeunes, ou les jeunes hébreux qui lancent dans le domaine, et qui doivent résider au Mazal Qaddam. Les 3 sources négatives, je dirais la première, c'est le côté informel de la chose. Bon, ça ne concerne pas que le qahwa, mais malheureusement, le qahwa c'est toujours un secteur il est informel. Là tu amènes مثلا مع القهاوي ماشي كلهم ما تلقاهمش structuré. ثاني حاجه négative c'est les encours ou bien sûr les risques d'un pays. Les risques ملي كنقولوا les encours automatiquement on parle de risque d'un pays. هنا كنهضروا على دي صوم كبار عمر على حسب كل واحد وجهده. بيان سور. ثالث حاجه اللي نيجاتيف هي ان مالوغوزمون عاوتاني لي كونيسونس اللي عندنا في القهوه في المغرب غير موارتينها. سي با basé sur des études, c'est pas basé sur une science. Et ce qui fait que مثلا غتهضر مع شي واحد قديم في الدومين ديال لا طوريفاكسيون ولا شي حاجه il a des choses اللي كيرسخهم في دماغه واللي بالنسبه ليه هما سي دي رياليتي واخا ماشي اللي تشوفهم سيانتيفيكمون elles sont pas correctes. عمر ميرسي بوكو خويا الوقت ديالك خدينا لك منه كنتمناو لك ان شاء الله كوراج وغيوسيت. وانا عارفك مقاتل ما كنتش نقدر نبدا هاد لا سيري بلا ما نبدا بك. وانا عارف كيفاش كضرب تماره وعارف كومون تو جير تي تروك. الله يكمل عليك اخويا وبغينا ناسبيريو الدراري تما كاع لي جون الله يسهل عليكم كاملين. Essayez de travailler intelligemment. Focaliser على l'aspect commercial il est très important. حيت هو اللي كيخلي هو اللي كيدخل فلوس ان جينيرال الشركه. وبنادم يحاول يخدم انتيليجامون وكما قال سينا وكان لو كوراج اي لا بيرسيفيرونس هما اللي كاين. سي عمر ميرسي بون كوراج. يلا سالينا هاد اللقاء الشيق مع الاخ والصديق عمر. كنتمنى اللي كيتفرجوا الدراري كاملين تكونوا استفدتوا. كاين بزاف د العبار في هاد لا فيديو ما كرهتكمش تخليو ليا في لي كومونتير شنو هما لي بيزنس اللي بغيتو تشوفوا ولا شنو هما الاشخاص اللي بغيتو تشوفوا. والدراري اللي عندهم لي بيزنس وبغاو يبانوا معانا غنخلي لكم لابواط ميل صيفطوا لينا نجيو لعندكم. الغرض من هادشي كامل هو نوضحوا الصوره ديال البيزنس للناس اللي كيقولوا واش نبدا ما نبداش نبدا ما نبداش نبدا ما نبداش. من الاخر خصكم تبداو. تهلاو.